الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الأخوة الكرام، تشرفنا هذه الليلة المباركة بزيارة جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في تندحة، فوجدنا صرحا شامخا مباركا بفريقه الجاد والمثابر، جزاهم الله خير الجزاء، وبتلك الأجنحة وتلك الفعاليات المتنوعة تحت هذه المظلة المباركة، لا في القسم الرجالي ولا في القسم النسائي، والكلمات والمحاضرات التي تقام والدورات النافعة والمباركة. وهذه جهود عظيمة مباركة هي مهمة جدا، وهي من الأساسيات والمهمات، وليست من الكماليات أو من الأمور التي دون ذلك. أيها الكرام، نحن في وقت وفي زمن نؤمن أن نشر العلم والدعوة أصبحت أمرا ملحا، أمرا يحتاجه الجميع، يحتاجه المجتمع بكل طبقاته وبكل فئاته. وهذا الجانب هو جانب مهم جدا لا بد من العناية به، ولقد رأينا هذا الاهتمام وهذه العناية في هذا المركز المبارك، فجزاهم الله خيرا. وإن الصوارف والشواغل والملهيات في وقتنا هذا الذي نحن فيه هي أشد مما كانت عليه قبل سنوات، وذلك اختلاف الأزمان واختلاف البيئات، فأصبح من المهم ومن الواجب علينا جميعا العناية بهذا الجانب، ونشر العلم بين الناس، والدعوة بقدر ما يمكن ويستطاع وبأي جهد كان، ولو بدقيقة أو دقيقتين أو أقل من ذلك أو أكثر. أيها الكرام، إن من الفضل ومن الفضيلة أن يعمل العبد في هذا المجال بإحسان، أن يعمل بإحسان وبإتقان، فيقوم بدوره وعمله في الدعوة إلى ربه وفي نشر العلم وفي الدعوة إلى الله، أن يقوم بهذا الجانب بإحسان نافع، وليس أن يقوم بالعمل بمرتبة وبجهود أقل من ذلك، فإن هذا الأمر وهذا الجانب يستحق فعلا أن يعتنى به، وأن يكون بإحسان وبإتقان وبكمال بقدر ما يمكن. أسأل الله العلي القدير أن يجعلنا وإياكم جميعا ممن استعملهم الله عز وجل في طاعته وفي عبادته بإحسان، وفي نشر العلم والدعوة إلى الله بإحسان، وفي نفع مجتمعنا وأبنائنا وأهلنا بإحسان. وصلى الله على محمد.